وهي مشكلة الشخير أثناء النوم. ده هيكون بيشخر وهو نايم. أكيد. ده تسيب، ده استهتار. تيجي جرى لها ايه؟ وليها الكركم بيساعد على إزالة الالتهابات وبيحتوي على مضادات حيوية طبيعية، تعمل على تطهير الجهاز التنفسي، وبيعمل على تقليل الشخير أثناء النوم. ويستخدم الكركم عن طريق وضع معلقة صغيرة على كوب من اللبن، ويؤخذ مرة واحدة يوميا. كمان معانا البابونينج. يعتبر البابونينج ده من أحسن وأقوى الأعشاب اللي بنستخدمها لعلاج نزلات البرد والأنفلونزا، وليه دور عظيم في تقليل الشخير، لأنه بيعمل على فتح ممرات الهواء للتنفس بشكل طبيعي. ويؤخذ عن طريق كوب مغلي محلى بعسل النحل